بعد النجاح ونسبة المشاهدة العالية يلي حققها. حلقة خاصة واحتفالية مع نجوم العمل الدرامي انت مين، كواليس العمل، مشاهد لأول مرة بتنعرض، بالإضافة لمواكبة آراء المغردين وبعض المشاهير. انت مين مع الإعلامية منى أبو حمزة، الخميس بعد الأخبار على MTV.